السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة عالم العروض والتقنية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. معانا النهاردة حل فوازير فودافون. النهاردة 18 أغسطس. نبدأ ندخل كده على طول على الفوازير. اتحدى شلتك واكسب مع الفوازير. هنلعب لوحدنا، واحنا هنا كنا بنلعب في خمن الفيلم. تمام، لسه لنا قطعة ونكسب الجايزة الكبيرة، ومعانا كمان كميات أسئلة. هنحل أكبر عدد من الأسئلة. فيلم كوميدي قام به بطولته هشام ماجد وهنا الزاهد ومحمد ثروت. ده فاصل من اللحظات اللذيذة. نفتح كده. لا احنا مش هندافع. ده فيلم الممر. محمد ممدوح وعمرو يوسف وأمنية خليل ودينا الشربيني اشتركوا سوا في فيلم شيكو. فيلم كوميدي من بطولة أحمد فهمي وهنا الزاهد عن منظمة سرية لتطليق الرجالة من زوجاتهم، مستر إكس. فيلم عن كرة القدم من بطولة نور النبوي وأحمد غزي وكزبرة. ده الحريفة واحد. وكسبنا يا جماعة الجايزة الكبيرة. تعال كده نشوف احنا كسبنا ايه. اعرف كسبت ايه. تمام كده. زي ما انتم شايفين، هي فودافون ما بتكسبش الا ال 500 ميجا. تمام، بس 500 ميجا احسن من فوازير اورنج. لسه معانا 20 سؤال، ندخل كده نحل بقية الفوازير. نبدأ نلعب من اول وجديد. فيلم عن اربع اخوات اسمهم رضا وربيع ورجب ورمضان. ده ولاد رزق. نفتح كده. لو سمحت، هو اخر مترو الساعه كام؟ احمد نوتردام. فيلم اتصاب فيه تامر حسني بحالة غريبة ملهاش تفسير خلته يفقد السيطرة على ايده. ده مش انا. قصة حب بين احمد حاتم وهنا الزاهد. ده قصة حب. افلام الجميلة يعني بصراحة. فيلم بطولة احمد عز وكريم عبد العزيز واحداثه بتدور في فترة الاحتلال الانجليزي لمصر. هيبقى كيرة والجن. الله اكبر، عز دوام لله. هنوقف كده ونكمل ان شاء الله بعد الاذان. ونكمل يا جماعة الفوازير. هندخل كده لوحدنا، وهندخل على خمن الفيلم. ونبدأ نلعب كده ونكمل. أحمد حلمي قدم شخصية جد وحفيد في فيلم خيال مآتة. فيلم كوميدي بطولة أحمد حلمي ومنة شلبي وخالد الصاوي. ده فيلم خيال مآتة. نفتح كده. ده فيلم بنك الحظ. فيلم شارك فيه محمد رمضان وأحداثه كلها كانت بتدور في قطر. ده ساعة ونص. فيلم لأحمد عز كان طالع فيه مخترق بيانات. ده اللي العارف. اثبت لنا انك حريف افلام وقول لنا اسم فيلم ظهر فيه احمد مكي شخص بخيل. ده سمير ابو الليل. الاسئله بتتعاد. كسبنا 5 قطع، لسه لنا 10 قطع ونكسب جايزه كبيره. وتقريبا هتبقى ال 500 ميجا بتاعت فودافون. هشام ماجد كان شغال ضابط مخابرات في اي فيلم من الافلام دي؟ حملة فريزر. نفتح كده. طب بقول لك ايه؟ ده انا مش فيلم عايز بقى فاصل سقف. ونعود. نيلي كريم شاركت مع رامز جلال وظهرت بشخصيتها الحقيقية في فيلم أحلام الفتى الطايش. فيلم حربي شارك فيه بطولته أحمد صلاح حسني. ده الممر. إيه الفيلم اللي محمد ممدوح كان طالع فيه مجرم وعضو في عصابة شقه؟ كسبنا 5 قطع كمان، لسه لنا 5 قطع. ونلعب كده كمان. وهنشتري باقة أسئلة. نشتري باقة ولا 5 باقات؟ هنشتري باقة أسئلة ب40 فليكس. نرجع تاني للصورة كده ونبدأ نخمن الفيلم. ونبدأ نلعب كده.
فيلم أحداثه بين مصر ودولة معادية، ولاد العم. هشام ماجد وأحمد فهمي كانوا أبطال فيلم سمير وشهير وبهير. فيلم كوميدي من بطولة أحمد حلمي ومنة شلبي وخالد الصاوي، اللي هو فيلم كده رضا. نفتح كده ونشوف الفيلم. ايوه يا نعناع يا حبيبي. انت ملاك الرحمه. ده فيلم صاحبه كده. أحمد حلمي كان شغال مهندس ديكور وفقد الذاكرة في فيلم بلبل حيران. كسبنا يا جماعة. على فكرة النهاردة الناس اللي هتلعب هتكسب الجائزة الكبيرة. الناس تجرب النهاردة اللي معاها خطوط فودافون تبدأ تلعب لغاية الآخر كده، وممكن تكسب الجائزة الكبيرة. نعرف كده كسبنا ايه. كسبين قبل كده اللي هي دي، نعمل كده ريفرش. كسبنا 500 ميجا برضو من فودافون. انت ممكن يكون حظك احسن مني وتكسب مثلا كاش باك او تكسب السماعة JBL. تمام. نرجع تاني كده. تعالوا نبدل الخط ونلعب في خط تاني كده ونشوف هنكسب ولا لا. تمام يا شباب كده، وبدلنا الخط ونبدأ ندخل نلعب هنا في خمن الفيلم. لسه قطعة ونشوف كده هنكسب ولا لا، عشان نقول مثلا المعلومة ان انت لو لعبت النهاردة الاحتمالية تكسب الجائزة الكبيرة بتبقى كبيرة. تعال كده نشوف بس ما يحمل كده، لان حتى جربت افتح فودافون من اي خط تاني لازم شبكة فودافون، والشبكة صعبة جدا. فاستنى كده بس ما يفتح، نقول له ابدأ اللعب تاني. وفتحت معانا يا جماعة كده، ونبدأ نحل. محمد هنيدي وإيمي سمير غانم وباسم سمرة في فيلم كوميدي. عرفت الفيلم اللي هو تيتا رهيبة مسا إبراهيم. فيلم درامي من بطولة منة شلبي وأحداثه بتدور في أجواء لذيذة. ده من أجل زيكو. مفيش لذيذة ولا حاجة، ده كان الفيلم يعني عيلة بالكادحين زينا كده، ومكانش في حاجة لذيذة أصلا في الفيلم يعني. فيلم شارك فيه ماجد الكدواني بشخصية نبطشي. ده فيلم الفرح. محمد سعد اتنقل له مخ في اللي بالي بالك. احمد حلمي كان بودي جارد لياسمين عبد العزيز في فيلم زكي شان. طبعا الخط ده منحوس ما كسبش حاجه. هنكمل تاني ونبدا نلعب الخمس اسئله التانيين ونشوف كده برضو هنكسب ايه. احمد حلمي كان بيتفاجئ انه بيموت كل يوم في فيلم ايه؟ الف مبروك. فيلم بطولة أمير كرارة، أحداثه بتاخدنا لفترة الأربعينيات، حرب كرموز. وفيلم حلو بس الأحداث مش حقيقية يعني. ما حصلش يعني إن هما حصل الكلام ده، ما حصلش في الفيلم يعني، بس فيلم جميل يعني. هند صبري وكريم عبد العزيز اتجمعوا سوا في الجزء الثاني من فيلم الفيل الأزرق. فيلم أحداثه بين مصر ودولة معادية، ولاد العم. هشام ماجد وأحمد فهمي كانوا أبطال فيلم سمير وشهير وبهير. فيلم كوميدي من بطولة أحمد حلمي ومنة شلبي وخالد الصاوي. ده هيبقى كده رضا. نفتح كده ونشوف. انت بوسي. ده ايوه يا نعناع. صاحبه كدب أو صباحه كدب. أحمد حلمي كان شغال مهندس ديكور وفقد الذاكرة في فيلم بلبل حيران. نلعب تاني كده يا جماعة عشان النت بيفصل، فودافون بتفصل الابليكيشن. فيلم قدم فيه محمد سعد شخصية اسمها الحناوي. ده فيلم كركر. نفتح كده ونشوف. ده فيلم الفيل الأزرق. الفيلم الوحيد اللي مثلته شيرين عبد الوهاب وكان فيلم كوميدي. ده ميدو مشاكل.
محمد سعد قدم شخصيتين منهم شخصية ضابط في فيلم اللي بالي بالك. فيلم كوميدي